حتى تنتفخ قدماه أو تتورم، فقيل له: أتكلف هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا؟ متفق عليه. جعلني الله وإياكم من الشاكرين للنعم المتوقين للنقم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يزيد الشاكرين الحامدين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أسوة الشاكرين الصابرين وقدوة العابدين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله الذي خلقكم واستعينوا على طاعته بما رزقكم، واشكروه على نعمه كما أمركم يزدكم من فضله كما وعدكم. عباد الله، وإذا كانت نعم الله علينا لا تحصى ولا تعد، بل واجب علينا أن نداوم على شكرها وذكرها ليحفظها الله لنا ويديمها نعما علينا، وأن نتجنب ما يسلبها منا ويجعلها علينا نقما ومنة كالبطر والجحود والكفران بالشكر. وقال بعض السلف رضي الله عنهم: لن ينقطع المزيد من الله حتى ينقطع الشكر من الله. وقد قال ربنا سبحانه وتعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فأخبرهم أنهم أن يشكروا فلهم منه الفضل والمنة والمزيد، وحذرهم إن كفروا أن يسلب عليهم النعمة ويعجل لهم العقوبة بالعذاب الشديد، كما قال تعالى في محكم تنزيل: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فينبغي علينا عباد الله أن نعظم شأن النعم ولا نحتقرها، وأن نداوم على شكرها وذكرها ليديمها الله لنا. فإن أقواما ازدروا نعم الله واستصغروها واحتقروها فسلبها الله منهم، حتى إذا فقدوها أحسوا بقيمتها وشعروا بأهميتها فتمنوا رجوعها إليهم وردها عليهم، لكن بعد فوات الأوان ومضى سنة الله تعالى في من يقابل النعم بالجحود والنسيان. فلنحمد الله تعالى ولنرضى بما قسم الله لنا من النعم، وهي كثيرة ولا تعد ولا تحصى، ولنقتنع بما عندنا من خيرات وآلاء وهي وفيرة وكثيرة، ولنحذر التذمر والتسخط على الواقع فإنه آثاره جدا خطيرة على الفرد والمجتمع. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بقوتك يا عزيز يا كريم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين.
اللهم من على ولي أمرنا بالصحة والعافية، وارزقه ولي عهده البطانة الصالحة التي تنفع العباد والبلاد. اللهم اجعل بلدنا الكويت بلد أمن وأمان سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.